السلام عليكم. كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتمنى يكون كلشي بخير. اذا بالنسبه لا فيديو بريسيدونت كنا شفنا بلون دامورتيسمون كونستون. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو لامورتيسمون ديغريسيف، نشوفو كيفاش كنعدلو بلون دامورتيسمون ديغريسيف، وغنشوفو حتى لونغوجيسترومون كونطابل لي دوطاسيون. صافي مزيان. اذا بالنسبه لهذا الفيديو كيخص الناس سيكسيون ا و سي اللي عندهم بروف كراوس. دونك البروف ديالكم كيخدم بواحد الطريقه مبدله واحد شويه، دونك ماشي مبدله، هو الكونتوني هو نيتو، ولكن كيخدم بواحد الشكل اخر. هنا غنشوفوا كيفاش كينزل هو بلون دامورتيسمون ديالو. صافي مزيان. اذا خصكم تردوا معايا البال مزيان، دونك حاولت انا نخدم بلابليكاسيون اللي عنده في الكور ديالو اللي نزل لكم في فيشي بي دي اف. دونك عندنا هنايا un matériel industriel acheté le 15 octobre 2002 pour une valeur de 432 000 dirhams TTC. رد البال، هنا عندك مونطون تي تي سي. كما كنعرفو حنا لامورتيسمون كيتحسب على المونطون اور تاكس ماشي تي تي سي، يعني نتينا غتكون مضطر باش انك ترد هاد المونطون هذا من الاور تاكس. مزيان. اي امورتي اون ديغريسيف سور 5 ans. صافي مزيان. دونك travail à faire, dresser le plan d'amortissement dégressif pour ce matériel. دونك هذا يعني الترافاي فير الاولاني. موراها كيقول لك كونطابيليزي لي دوتاسيون دو 2002 2003 2005 2006. صافي مزيان. اذا دابا نمشيو نشوفو لا سوليوشن. اولا بالنسبه للبلون دامورتيسمون، ملي يكون عندكم لامورتيسمون ديغريسيف وتبغي تعمل بلون دامورتيسمون، كنهضر مع الناس سيكسيون ا و سي بوحديتهم، لان يعني الاستاذ ديالكم كينزلوا بهذا الشكل هذا. دونك هنا غيكون عندك لانويتي. هنا يا اما غنسميها في ان ا او ديبي ديكزارسيس، اولا غنسميوها باز دامورتيسمون اولا باز دو كالكول. الاستاذ ديالكم كيسميها باز دامورتيسمون. صافي مزيان. بالنسبه للطو عندكم هنايا ديغريسيف وكونستون، وهنا غيكون طو غوتوني. هو في هذا في الكور ديالو اللي نزل لكم بي دي اف. بالنسبه للطو شنو عمل غير ديغريسيف وكونستون، ولكن باش كيبين لك تما طو غوتوني، مثلا اذا كنا غنديو ديغريسيف كيعملوا لك بالحمر وكونستون بالكحل. اذا كنا مثلا غنديو كونستون كيعمل لك كونستون بالحمر وهذا بالكحل. دونك انا ما بغيتش نعمل لكم هذيك، طبعا انا عطيتكم يعني لو كان نورمال. غنزل الكولوم دو طو غنقسمها ثلاثه: ديغريسيف كونستون وغوتوني. صافي هنا غادي نجي غنعمل لانويتي وغنسميها بالضبط لانويتي ديغريسيف. لانويتي ديغريسيف. صافي هنا لو كومول دامورتيسمون، وهنايا في ان ا فان ديكزارسيس. خليكم من هادوما ديك الساعه نرجع نهضر عليهم. تبعوا معايا حتى دابا غير حد في ان ا الفان ديكزارسيس. مع العلم ان راه ديجا قلت لكم الاستاذ ديالكم دابا بلون دامورتيسمون في لو كاد لامورتيسمون ديغريسيف راه ما كيوقفش هنا، غنزيدو نكملو في هاد لي كولون هادو. ولكن دابا نتوما غير باش ما نرونكمش، يعني حاولوا تتبعوا معايا غير حتى لهنا ديك الساعه نمشيو نشوفوا هاد لي كولون هادو. مزيان. اذا شنو غادي نعمل؟ اول حاجه بالنسبه لي زاني ديالي غيكون عندي 2002 2003 2004 2005 2006، وغندخل في 2007. علاش؟ حيت هنا نتينا عندك الماتريال غادي يعيش شحال؟ غادي يعيش 5 سنين. هاهي صافي امورسي سور 5 ans. مزيان. فوقاش تشرى في العام 2002 من شهر؟ في شهر 10. يعني 2002 ما يخدملكش العام كامل، غيخدم لك غير 3 شهور. صافي ها هي انا ديجا عملتها لكم هنا. دونك 2002 عندك هنا 3، يعني 3 موا غيخدم لك في 2002. هنا غيخدم عام كامل، هنا عام كامل، هنا عام كامل، هنا عام كامل. حتى هنا طبعا كيكون باقي ما كملش 5 سنين ديالو. حتى هنا كيكون يلا خدم عام، جوج، ثلاثة، أربعة وثلاث شهور. يعني حتى هنا كيكون يلا خدم لك 4 سنين و 3 شهور. إذا غنزيدو واحد باردون، غنزيدو واحد 9 شهور هنا ماشي 10. تسمحوا لي خاينة. صحوا عندكم ديك الساعة كنتو كتكتبوا. دونك هنا في 2007 غيخدم 9 شهور ماشي 10 شهور. صافي لأن هو ديجا خدم هنا 3 شهور ياك، وهنا عام، يعني عام و3 شهور، عامين و3 شهور، 3 سنين و3 شهور، 4 سنين و3 شهور. طبعا شحال خصو يزيد باش يكمل 5 سنين؟ خصو يزيد غير 9 شهور ماشي 10 شهور. صافي مزيان. إذا أول حاجة غادي نعملها دابا شنو هي؟ غادي ننزل طبعا كما كنعرفوا في البلون دامورتيسمون ديغريسيف راه ديك الفالور دونطخي راه كتبدل، ما كتبقاش كما هي في العيمان كاملين فحال لامورتيسمون كونستون. لا. اذا طبعا شنو قلنا؟ قلنا لا باز دامورتيسمون
اولا الباز دو كالكول اولا الفي ان ا او ديبي ديكزارسيس لا بروميير اني دائما هي لا فالور دونطري، ولكن اور تاكس رد البال. سيدي هنايا تعطات لك تي تي سي كتشوفها، تعطات لك تما 432000 تي تي سي. كيش غادي نردها اور تاكس؟ سهله، غنجبر هادي صافي، غنقسمها على واحد زائد طو تيفيا. مادام ما عطاكش يسمى طو تيفيا اذا نخدم بالطو نورمال 20%، يعني 432 الف تقسيم 1.2، 1.2 هي واحد زائد 20%، يعني واحد زائد طو تيفيا. دونك 432 الف تقسيم 1.2 غادي تعطيك 360000، غاديك 360 الف. دونك هذيك هي الفالور دونطري اور تاكس بالنسبه لهذا الماتيريال. دونك كما قلنا دائما في بلون دامورتيسمون ديغريسيف لا بروميير اني لا باز دامورتيسمون غتكون هي الفالور دونطري اور تاكس، ها هي 360000. مزيان، اش غادي نعمل دابا؟ كنعرفوا ان لو تو دامورتيسمون ديغريسيف ريست لو ميم بور توت لي زاني، كيبقى هو نيتو في العيمان كاملين. خصنا نحسبوه، ما يمكنلكش تحسب الطو دامورتيسمون ديغريسيف وسي باقي ما حسبتيش الطو دامورتيسمون كونستون. شنو غيكون كيساوي الطو دامورتيسمون كونستون؟ غيكون هو 100 على لا دوغي دو في، يعني 100 على 5 غادي تعطيك 20، سيتادير 20%. هذا الطو كونستون. دونك الطو ديغريسيف شنو غيكون هو الطو كونستون اللي هو 20 اللي خرج لك هنايا 20% مضروبه في جوج غاتك هي 40%. صافي، هاي 40%. هذا هو الطو ديغريسيف. شنو كتلاحظ اننا كنجيو كنعملوه في العيمان كاملين، لانه ما كيتبدلش، كيبقى هو نيتو في العيمان كاملين. صافي، مزيان. دونك لاحظتوا، حاولوا نتوما كتشوفوا الفيديو نتوما كتخرجوا معايا. اذا اول حاجه نزلت لي زاني ديالي، جيت هنا نزلت غير 360000 الف ياك. مزيان، بالنسبه للطو ديغريسيف كتبتو هنايا في العيمان كاملين باش مابقاش يتحمق مع الراس ديالي، لانه هو كيبقى هو نيتو في العيمان كاملين. مزيان. دابا الطو كونستون، وهنا كاين واحد الاختلاف، هو ماشي هو الكونتوني هو نيتو. كيما كنت كنخدم معاكم انا في لاكلاس، راه نفس الشيء، نفس لو ميم برانسيپ، ولكن الاستاذ ديالكم كيبدل يعني ماشي الطريقه هي نيتها، البرانسيپ هو نيتو. يعني غير كيفاش غنقول لك، المهم يعني في الطريقه اللي كينزل بها الطو كونستون مبدله على ديالنا، ولكن كيفاش؟ شوف، كتلاحظ ان هنايا شنو عندكم في الطو كونستون في العام الاول؟ عندك 5%. هنا انا حاولت نخدم معكم بالطريقه اللي يخدم بها الاستاذ ديالكم. صافي، مزيان. علاش الاستاذ ديالكم كيخدم هيدا؟ باش كيتفادى داك البروغاتا طومبوريزي، داك ان على 12 كيتفاداه هو اصلا، هو ما كيبغيش يخدم بها كاع. واضح، داك ان على 12 ما كيبغيش يخدم بها. شنو كيعمل الاستاذ ديالكم باش انه ما يبقاش يخدم بان على 12؟ دونك هادي واحد لا ميثود اخرى، ولكن انا كنقول لكم الكونتوني ولا البرانسيپ هو نيتو. اش غادي يعمل؟ غادي يجي لهنا، ملي غيجي يحسب الطو كونستون في العام الاول، شنو غادي يعمل؟ ما غيديش ديك 20%، لا، ها شنو غادي يعمل؟ غيشبر العدد الشهور اللي غيخدموا من الماتيريال في داك العام. شحال غيخدم لنا؟ قلنا في 2002 غيخدم لنا غير 3 شهور. علاش؟ حيت هو تشرى فوقاش، ها هو دونك هو تشرى في 2002 في شهر 10، ها هي 15 شهر 10 2002. اذا سي نورمال غيخدم لك غير شهر 10 و11 و12. صافي، يخدم لك غير 3 شهور في 2002. اذا شنو غادي يعمل الاستاذ ديالكم باش يحسب هاد التو كونستون العام الاول؟ غادي يشبر ديك الشهور اللي غيخدموا الماتيريال في ديك العام اللي هما 3، وغيقسم على شحال نورمالمون، يعني كان عنده ولا كان باقي له في لا دوغي دو في ديالو كامله هنايا في العام الاول. العام الاولاني ديالو شحال كان باقي له في لا دوغي دو في ديالو د الشهور، ماشي بالعيمان. ساهله، هو شحال غادي يخدم د العيمان؟ غيخدم 5 سنين، هاهي هو غادي يخدم 5 سنين ياك. مزيان، اذا في بدايه العام الاول شحال كان باقي له في لا دوغي دو في ديالو؟ كان باقي له 5 سنين، باقي ما خدم والو، يلاه غيبدا الخدمه. اذا تقدر تحولها للشهور طبعا، 5 غنضربها في 12 لان كل عام فيه 12 شهر، اذا غتعطيني 60. دونك شنو يعمل الاستاذ ديالكم من الطو كونستون؟ ساهله، كيشبر ديك العدد الشهور اللي يخدموا من الماتيريال في هذا العام، وكيقسم لها شحال باقي له في لا دوغي دو في ديالو د الشهور. اذا هنايا 3 على 60 شحال غادي تعطيك؟ غادي تعطيك 0.05، يعني هي 5%. واضح، يعني هي 5%. صافي، مزيان. اذا دابا نورمالمون الطو غوتوني هنايا شكون هو غيكون؟ هو الكبير، يعني هو 40%، ها هو 40%. اذا شنو غتكون كتساوي دابا انويتي ديغريسيف؟ شنو غادي تكون كتساوي؟ غادي تكون كتساوي هي 360 الف مضروبه في 40%
في المية، صافي 360,000 مضروبة في 40%، مضروبة فين؟ مضروبة في 3/12، مضروبة في 12 يعني شحال الشهورة غادي يخدم لي الماتيريال في ديك العام، صافي. إذا 360,000 في 40% في 3/12، غادي تعطيني 36,000، غادي تعطيني 36,000، صافي غادي تعطيني 36,000. واضح ياك؟ مزيان. اذا حتى دابا راه كنخدموا عاديين، صافي. كاين واحد الاختلاف قلنا هو في الطو كونستون، دونك حاولوا تعقلوا معايا على الطريقه اللي كنخدم بها الطو كونستون، صافي. مزيان، لان حنا من بعد غادي نشوفوا هو كيفاش انه هو كيتفادى داك البروغاتا تومبوريزي، كيتفادى انه يخدم ب ان على 12. مزيان. اذا هادي قلنا كيفاش عملنا حسبناها، 360,000 في 40%، سيتادير في لو تو روتوني الكبير ديالهم، مضروبه في ان على 12 يعني في 3 على 12. اذا لاحظتوا حتى دابا راه باقي ما تفاداش ديك 3 على 12، كتلاحظوها ولا لا؟ مزيان. دونك هذيك غنلاحظوها في لامورتيسمون كونستون، ما علينا. اذا لانويتي ديغريسيف عرفنا كيفاش عملنا حسبناها. هنا لو كومول دامورتيسمون، قلنا الكومول دامورتيسمون في لا بروميير اني كيبقى هو نيتو لانويتي. مزيان. الفي ان اف فان ديكزارسيس في لا بروميير اني شنو هي؟ هي الفالور دونطري الاولانيه اللي دخل بها الماتريال النهار الاول اور تاكس، رد البال هذه اللي عندك هنا، ناقص الكومول دامورتيسمون العام الاول، غادي تعطيك هنايا 324,000، صافي. مزيان. اذا انا خليكم معايا غير تسنى هنا، ديك الساعه نرجع نشرح هادو. دونك شنو قلنا حنا ديك المره؟ قلنا لا بروميير ايتاب هي هاد في ان ا فان ديكزارسيس غتهبطها، غترجع هي لا باز دامورتيسمون د لاني سويفونت، او بيان غترجع هي الفي ان ا ديبي ديكزارسيس د لاني سويفونت، هي 324,000. مزيان. هذا ديجا نزلنا، قلنا قبيلتي في العيمان كاملين باش مابقاوش نحمقوا مع راسنا، راه ديجا كان عندنا هنا 40% منزله. اش كيبقى دابا؟ دابا كيبقى خصني نمشي نحسب الطو كونستون عاود ياك. مزيان. اذا نفس الطريقه اللي خدمنا بها في لا بروميير اني. هنا شحال خدم لك الشهور الماتيريال؟ طبعا غيخدم لي عام كامل هنايا، هو خصو يخدم 5 سنين، حتى دابا يلاه خدم لك 3 شهور هنايا. اذا هنا هاد العام هذا خصو يخدم عام كامل 12 شهر. مزيان. اذا غادي نشبر 12، يعني عدد الشهور اللي غيخدموا لي الماتيريال في هذا العام قلنا 12 شهر، تقسم شحال باقي له في لا دوغي دو في ديالو الشهور. مزيان. واش غنعمل 12 تقسيم 60؟ لا. دابا واش باقي له هو 60 شهر في لا دوغي دو في ديالو؟ لا. هو في الاول قبل ما يبدا الخدمه كتبقى له 60 شهر، يعني باقي له 5 سنين. مشات منا 3 شهور، خدم 3 شهور انا في العام الاول في 2002. اذا دابا شحال باقي له في لا دوغي دو في ديالو في 2003؟ طبعا من 2003 تيكمل لا دوغي دو في ديالو مره، تيكمل الخدمه ديالو، راه باقي له شحال؟ 60 شهر ناقص 3 شهور اللي خدمه في 2002. يعني شحال باقي له؟ 60 ناقص 3 باقي له 57 شهر. اذا انا شنو غادي نعمل؟ غادي نشبر 12، يعني عدد الشهور اللي يخدمني في هذا العام 12 شهر، قلنا يخدمني عام كامل، تقسيم شحال؟ تقسيم 57 شهر، صافي. 12 تقسيم 57 غادي تعطيك هنا 21.05%، صافي 21.05%. مزيان. دونك لو تو روتوني طبعا هو الكبير، يعني 40% 40%. مزيان. لانويتي ديغريسيف شنو غتكون كتساوي؟ دونك سهله، غادي نشبر في ان ا او ديبي ديكزارسيس 2003 ولا لا باز دامورتيسمون ولا لا باز دو كالكول، وغنضربها في الطو روتوني اللي هو 40% في ان على 12. شحال غيخدم لي في هذا العام؟ 12 شهر طبعا، اذا 12 على 12 دونك كتعطيك 129,600. كومون دامورتيسمون في لا دوزيام اني غيكون هو 129,600، صافي 129,600 بلس 36,000 est égal 165,600، 165,600، صافي. في ان ا د لا دوزيام اني هي الفالور دونطري الاولانيه اللي دخل بها النهار الاول اور تاكس اللي هي 360,000 ناقص الكومول دامورتيسمون د لا دوزيام اني اللي هو 165,600 est égal 194,400، صافي. هذه هي الفي ان ا فان ديكزارسيس 2003. عاود لا بروميير ايتاب هي هذه، كترجع لنا هنا، كترجع هي لا باز دامورتيسمون في لاني سويفونت. مزيان. هذا راه ديجا عندنا منزل. دابا واش كيبقى خصني؟ كيبقى خصني نحسب هذا عاود. مزيان. شحال خدم لك الشهور انايا في هذا العام؟ خدم لي عام كامل، خدم لي 12 شهر. اذا كاش نعمل نحسب هذا 12 تقسيم شحال باقي له الشهور في لا دوغي دو في. مزيان. شنو غادي نعمل؟ 12 تقسيم حتى هنا قبيلاتي شحال كتبقى له؟ قلنا بقى له 57 كانت في 2003. اذا دابا خدم لك 12 شهر في 2003 ياك. اذا في 2004 شنو شحال باقي له؟ 57 حيد منها 12 شحال غادي تعطي؟
غادي تعطيك 45. اذا هنايا غادي نشبر قلنا العدد الشهور اللي غيخدم لي في هذا العام، يعني 12 شهر تقسيم 45 غادي تعطيك 26.67%. هذا هو لوتو كونستون. فوالا. دونك لوتو روتوني هو الكبير فيهم غيكون هو 40% بيان سور. دونك هنا لانويتي ديغريسيف شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي 194,400 multiplié par 40% multiplié par 12 divisé par 12 غنضرب في 12 على 12 سي نورمال. هنا خدمت 12 شهر عام كامل غادي تعطيك 77,760 صافي. مزيان. لو كومول دامورتيسمون غادي نشبر هادي 77,760 plus 165,600 est égal 243,360 صافي. هذا هو لو كومول دامورتيسمون 2004. الفينات 2004 هي الفالور دونتري الاولانيه اللي دخل بها النهار الاول اور تاكس 360,000 موا لو كومول دامورتيسمون 2004 اللي هو 243,360 est égal 116,640 صافي. عاود لا بروميير ايتاب هادي غادي تجي لهنا صافي. غترجع هي لا باز دامورتيسمون في لاني سويفونت. دونك 116,640 اها غادي ننزلها هنايا. عاود شنو غادي نعمل؟ غنمشي نحسب عاود الطو كونستون. شحال غيخدم لك الشهور في 2005؟ طبعا غيخدم لي 12 شهر عاود عام كامل. على بال غادي نقسم على عدد الشهور اللي باقي له في لا دوغي دو في ديالو كامله. شحال باقي له الشهور غيخدمهم حتى الاخر. اذا حنا عارفين ان قبيلتي في 2004 شحال على ما كنا قسمنا شحال كانت الشهور باقي له في لا دوغي دو في ديالو 45. اذا خدم لك 12 شهر دابا في 2004 ياك مزيان. اذا في 2005 شحال باقي؟ 45 حيد منها 12 شحال غادي تعطيك؟ 33. اذا هنا 12 تقسيم 33 شحال غادي تعطيك؟ طبعا ما تنساش انك تضرب في 100. شحال غادي تعطيك؟ غادي تعطيك 36.36%. صافي. اذا عملنا 12 تقسيم 33. دونك لو تو روتوني هو 40%. مزيان. لانويتي ديغريسيف غادي نشبر 116,640 غنضربها في 40%. طبعا في 12 على 12 لان غنخدم لي 12 شهر غادي تعطيك هنا 46,656. مزيان. D'abord, le cumul d'amortissement. Le cumul d'amortissement غيكون هو 46,656 plus 243,360 est égal 290,016. صافي. مزيان. هذا الكومول دامورتيسمون. دونك عاود الفي ان ا سهله هادي 360,000 ناقص هادي غادي تعطيك هنايا 69,984 هي اللي غادي نهبطها لنا هنا عاود. مزيان. انا تشوفوا دابا عاود هنايا الطو كونستون شنو غيكون كيساوي؟ شحال غيخدم لك الشهور هنا؟ طبعا غيخدم لي 12 شهر. علاش؟ حيت هو تان دابا قبل يعني تان 2005 شحال خدم لك؟ 3 شهور هنايا وهنا عام وهنا عام وهنا عام يعني خدم لك 3 سنين و3 شهور وباقي ما يكمل 5 سنين. اذا هنا خصو يخدم 12 شهر صافي. اذا كشنا بنحسب طو كونستون نفس الطريقه نفس لا ميثود غادي نشبر الشهور اللي غيخدم لي في العام 2006 شحال؟ 12 شهر طبعا صافي. يخدم لي 12 شهر. اذا على ما غادي نقسمها على عدد الشهور اللي باقي له في لا دوغي دو في ديالو. ايوا قبيلتي في 2005 ماشي كنا قسمنا على 33 ماشي كان باقي له 33 شهر. ايوا خدم لك 12 شهر هناك. اذا شحال باقي له تان دابا؟ 33 ناقص 12 باقي له 21 صافي. 33 ناقص 12 يعني باقي له 21. اذا هنا كش ما تحسبت هذا 12 تقسيم 21 في المية غادي يعطيك 57.14%. دونك شكون هو لو طو روتوني هنايا؟ طبعا هو هذا هو 57.14%. صافي. هاهي 57.14% الكبير. صافي واضح. مزيان. اذا دابا هنايا نفس الطريقه اللي كنا كنخدموا بها في لاكلاس. يعني هنا فحال اللي تحولنا لامورتيسمون كونستون كتلاحظوا ان صافي هاد لا باز دامورتيسمون في العام اللي ماجي غتبقى هي نيتا. لان في البرانسيب د لامورتيسمون كونستون كيقول لك هاد لا فالور هادي غيست لا ميم بوغ توت لي زاني صافي. مزيان. وكنعرفوا ان حتى الطو كيبقى هو نيتو ياك مزيان. ولكن هانتوما كتشوفوا ان هنا غيتبدل. انا غادي نقول علاش مع العلم انه راه هو نيتو نفس الطو. كيفاش؟ شوف دابا هنايا عرفنا ان الطو روتوني هو 57.14% ياك. اذا اعطيني لانويتي ديغريسيف شنو غتكون كتساوي؟ غتكون هي 69,984 صافي مضروبه 57.14%. واضح. مضروبه 57.14% طبعا في 12 على 12 صافي. في 12 على 12. مزيان. شحال غادي تعطيك؟ غتعطيك 39,988.86 صافي. مزيان.
لو كومول دامورتيسمون غيكون هو هذا زائد هذا كيعطيك هنايا 330,004.86. مزيان. اها دابا في ان ا فان ديكزارسيس غتكون هي 360,000 موان 330,004.86 est égal 29,995,14. هادي 14 فاصلة 14 صافي. مزيان. اذا دابا ما نهبطوش هادي هنا، علاش؟ حيت حنا اون فوا كنجبرو دابا قلنا الطو كونستون هو الكبير كنكمل بنفس الفالور صافي. مزيان. دابا الطو كونستون لاحظتوا انه مبقاش كيما هو هنايا، ولكن كيفاش؟ هنا علاش قلت لكم انا الاستاذ ديالكم هاد لا ميثود اللي كيخدم بها كيحاول انه يعني في ديك العيمه اللي كتكون فيهم بروغاتا تومبوريزي، كتكون مثلا كضرب في 4 على 12 5 على 12 ولا 2 على 12 كيتفاداهم. هو شنو كيعمل؟ هانسينا شوف كيخدم بنفس لا ميثود اللي عطيت لكم دابا. عاد هنا غادي نجي شنو غادي نعمل؟ غادي نشبر شحال كان باقي له، شحال نورمالمون الشهور غيخدم لي في 2007 غادي يخدم لي 10 شهور ياك. مزيان. اذا واش غادي نعمل 10 على العدد الشهور اللي باقين؟ لا. هانتوما تشوف ياك دابا صافي هنايا في 2006 جبرنا بلي الطو كونستون هو الكبير. مزيان. شنو كيش كنا عملنا جبرنا هدايا حنايا؟ كنا شبرنا عملنا 12 تقسيم 21. 12 الشهور اللي يخدم لك في 2006 قسمتيهم على عدد الشهور اللي كان باقي له في لا دوغي دو في ديالو 12 تقسيم 21. مزيان. شتي دابا ملي جبرتي الطو كونستون كبير، ملي غتكون كتحسب الطو كونستون في العيمه اللي ماجين دائما غتبقى تقسم على نفس العدد، نفس عدد الشهور غتبقى تقسم على 21 في هذا لو كا هذا اللي عندنا هنا في هذا ليكزارسيس. ياك هنا قسمتي عملتي 12 قسمتي على 21 تعطيك الطو كونستون كبير على الطو ديغريسيف. اذا هنا في هذا العام هذا تا هو غنقسم على 21. اذا كان باقي لي شي عام اخر كنت غنقسم على 21. واضح؟ مزيان. اذا هنا شنو غادي نعمل؟ غادي نشبر باش نحسب الطو كونستون اللي غيكون عندي هنايا. غادي نعمل 10 يعني العدد الشهور اللي يخدموا لي في 2007 تقسيم 21 غادي تعطيك 42.86%. واضح؟ غتعطيك 42.86%. واضح؟ دونك دابا غادي نشرح لكم بالضبط يعني فين كاين الاختلاف. شتي دابا حنا اصلا راه بقينا خدامين بنفس الطو لو ميم طو اللي هو 57.14% ياك. مزيان. ولكن حنا في لاكلاس ملي كنا كنخدموا هيدا شنو كنا كنعملوا؟ مثلا كنا غنشبروا هادي ياك ونضربوها في 57.14% ونضربوها في 10 على 12 ياك. ولكن الاستاذ ديالكم دابا شنو غادي يعمل؟ غيشبر هادي غيضربها نيشان في 42.86% و غيتحصل على الدوطاسيون ديالو بلا ما يضرب في 10 على 12. هذا هو الاختلاف اللي كاين. اما البرانسيب ولا الكونتوني راه هو نيتو. اذا جيتي دابا نتينا تشوف هانتين اذا شبرتي 57.14% ياك وضربتيها في 10 على 12 شحال غادي تعطيك؟ 57 فاصلة 14% مضروبة باردون ماشي في 10 مضروبة في 9. قبيلاتي قلت لكم هنا خصها تكون 9 على 12 باردون خصها تكون 9 ماشي 10 صافي. مزيان. اذا انت شبرتي 57.14% وضربتيها في 9 تقسيم 12 شحال غادي تعطيك؟ غادي تعطيك هنايا طبعا خصك تضرب في 100 غادي تعطيك 42.86%. لاحظتوا؟ يعني هو ملي كيخدم بهاد لا ميثود هادي صافي يعني بلا ما يبقى يحمق راسو مع ان على 12. كنهضر غير ما كنهضرش هنايا في العيمه اللي فيهم 12 على 12 في العيمه اللي كيكونوا غيخدموا كاملين، لا كنهضر غير في ديك العام الاولاني ولا الاخراني اللي كتكون فيهم بروغاتا تومبوريزي. واضح؟ باش كيتفادى انه يخدم ديك ان على 12 كيخدم بهاد لا ميثود هادي في الطو كونستون. اذا كيشبر العدد الشهور اللي يخدموا الماتيريال صافي في ديك العام. واضح؟ نورمالمون حنا هنا ملي كنا كنقسموا على شحال باقي له في لا دوغي دو في، ولكن اون فوا هنايا جبرتي ان الطو كونستون كبير كيفاش كنتي عملتي جبرتي هذه قلنا 12 على 21 ياك جبرنا الطو كونستون كبير. اذا العيمه اللي ماجين كاملين ملي كون كنحسب لهم الطو كونستون غنبقى نشبر ديك العدد الشهور اللي خدموا لي في ديك العام ونقسم على 21 هذاك غنبقى نقسم غير على 21 صافي. حتى اذا كان باقي لك شي عام اخر هناك كنت غتبقى تقسم على 21 صافي. اذا قلنا غادي نبقى دائما نقسم على يعني صافي العام اللي نجبر طو كونستون كبير كنشوف راسي على بان كنت قسمت في ديك العام. طبعا كنت قسمت على 21 هنايا. اذا العيمه اللي باقيين كاملين غنكون كنقسم على 21. طبعا انا هنا باقي لي غير عام واحد يعني غادي نشبر باش نحسب الطو كونستون هنايا غنعمل 10 يعني العدد الشهور اللي يخدموا لي في ديك العام تقسيم 21 غادي تعطيني 42.86. هانتوما دابا ملي غنجي نحسب انا هنايا لانويتي ديغريسيف شنو غادي نعمل هنايا؟ ساهل. شنو غادي نعمل؟ غادي نشبر 69,984
غنضربها نيشان في 42.86%. صافي. شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 29995.14 بلا ما نضرب في 10 على 12. صافي. واضح ياك؟ مزيان. بزاف د الناس هنا غيجيهم بالهم واحد السؤال، غيقولوا علاش هنايا ما ضربناش في ان على 12 في العام الاولاني. انا نقول لك علاش. حيت هنايا كنتي باقي خدام بالديغريسيف. لاحظتي؟ دونك انا كنهضر على هاد القضيه هادي فوقاش، يعني الاستاذ ديالكم كيتفادى انه هو يخدم بهاد القضيه ضد هذا ضد الان على 12. ملي كنكونوا خدامين مثلا في هذا بالطو كونستون، ملي كيكون الطو كونستون رجع كبير على الطو ديغريسيف. صافي. او لا اون جينيرال، يعني ملي كنكونوا خدامين بالكونستون. صافي. مزيان. اذا هنايا راه كنا خدامين باقين بالديغريسيف، اذا كتكون كتخدم عادي كضرب نيشان، يعني كضرب في 40% وتزيد تضرب في ان على 12 ديالك. ضربنا في 3 على 12 باش تعطينا 36,000. ولكن هنا لا، هنايا راه ديجا الطو غوتوني هو الكونستون. لاحظتي ياك؟ اذا هنا رد البال. صافي. دونك هنايا غتجي غتعمل هادي، غتضربها نيشان في ديك الطو كونستون. صافي. حيت هو اصلا هاد لا ميثود اللي كخدم بها في الطو كونستون بحال نقول لك مباشره كيحسب الطو كيضربوه في ان على 12 نيشان. صافي. باش بلا ما يبقى يحمق راسو مع ديك البروغاتا طومبوريزي. اذا هنايا قلنا هادي مضروبه في 42.86%. صافي. في الطو غوتوني. صافي. ديك الساعه كتعطيني الدوتاسيون ديالي اللي هي 29914.14. صافي. دونك حاولوا تعقلوا معايا على ميثود، على لا ميثود اللي كنخدموا بها خايله. صافي. واضح. مزيان. دونك هنا الكومو دامورتيسمون هادي زائد هادي غادي تعطيني 360 الف. يقدر يخرج لكم واحد الفرق د لا فيرغول، ماشي مشكل. صافي. دونك ضروري هنا خصك تنزل فالور دونطري الاولانيه 360 الف في ان غادي تعطيك زيرو طبعا. واضح ياك؟ مزيان. اذا دابا عاد ديك الساعه نمشي نهضر على هاد جوج لي كولون هادو لي نورمالمون استاذ ديالكم نتوما سيكسيون او سي هو اللي كيخدم بهاد لا ميثود هادي. استاذ سيكسيون بي كيخدم عادي، ما كيخدمش بهاد لي زيكار، ما كيخدمش يعني بلا مورتيسمون ديروغاتوار. استاذ ديالكم كيخدم به. دونك ساهل ماشي صعيب. دونك شنو غادي نعمل؟ غادي نجي غادي نزيد لانويتي كونستونت، حيت دابا البلون دامورتيسمون ديغريسيف بالنسبه للاستاذ ديالكم ما كيوقفش هنا، لا ضروري تزيد له هادوما. اذا لانويتي كونستونت ساهله. كيفاش غادي نعمل؟ هانتينا شوف هنا 360 الف. صافي. واضح. غنضربها في الطو كونستون، ولكن ماشي زعما الطو كونستون هذا، لا. حنا هذا كنا كنحسبوه غير باش نشوفو شكون كبير، واش كونستون ولا ديغريسيف. صافي. اذا شنو غادي يعمل لنا الاستاذ ديالكم؟ هانتوما تبعوا معايا. هنا غادي نجي 360 الف. صافي. 360 الف. اها. الطو كونستون شحال هو اللي حسبتيه في الاول؟ في 20%. 360 الف في 20%. ما تنساش اننا الماتريال غيخدم لك 3 شهور. اذا 360 الف في 20%. صافي. في الطو كونستون ديالي اللي حسبته في الاول في 3 على 12 غادي تعطيك 18,000. واضح. صافي. اذا جيتي تشوف شتي هاد 5% هادي كيفاش عملنا حسبناها؟ قلنا كنا في الاول 3 تقسيم شحال؟ تقسيم 60. كان باقي له 60 شهر، باقي يلاه يبدا الخدمه ياك؟ تعطينا 5% ياك؟ مزيان. شتي هاد 5% هي 20% ديالك الطو كونستون مضروبه في 3 على 12. واضح. هادشي كنقول لك انا راه لا ميم ولا لو ميم برانسيپ، راه الكونتوني هو نيتو كيما كنخدمو حنا بالضبط. ولكن هو هنا صافي كيف بحال يقول لك يتفادى ديك البروغاتا طومبوريزي ديالو. صافي. هانتينا هنا نخدمو بالكونستون ياك؟ ها هو دابا هنا غيتفادى ديك البروغاتا طومبوريزي، ديك على 12 غيتفاداها. شنو عمل؟ جا خدم ديك لا ميثود 3 على 60 عطاتو 5% ياك؟ 360 الف في 5% عطاتو نيشان لانويتي كونستونت اللي هي 18,000. واضح. يعني كنقول لك انا باللي هنا 5%، يعني الا جيتي انت تعمل 20% ديالك الطو كونستون، لان الطو كونستون ديالنا نورمالمون هو 20%. واضح. اذا ضربتيها في 3 على 12 شحال غادي تعطيك؟ غادي تعطيك 0.05. هي 5%. بحال نقول لك هو هنا كيحسبها نيشان، الطو كيضربو في بروغاتا طومبوريزي كينزلو هنا نيشان. واضح. معنينا. اذا هنايا 360 الف بغيتي تخدمها بهايده، بغيتي تخدمها ب 20% في 3 على 12 بحال 20% في 3 على 12 هي هادي. صافي. غادي تعطيك 18,000. مزيان. هنايا هنا شنو غادي نعمل؟ طبعا ماشي 324,000، لا. طبعا قلنا حنا دابا هذا فحال اللي كتعمل الكونستون والديغريسيف اون ميم طون.
مزيان. اذا كونستون حنا عارفين ان في الكونستون راه لا فالور ريست لا ميم، لا فالور دونتري ولا لا باز دامورتيسمون ريست لا ميم. غتكون لنا دائما نعتبر 360,000، 360,000 مضروبه طبعا الطو كونستون كيبقى هو نيتو عاود هو 20%. دونك 360,000 في 20%، طبعا هنا شحال خدم لك 12 شهر، يعني في 12 على 12 غادي تعطيك 72,000. 360,000 في 20% في 12 على 12 غتعطيك 72,000. 360,000 في 20% في 12 على 12 غتعطيك 72,000. شتي هنا راه لا علاقه بهادوما. صافي دابا بحال اللي كنعتبروا ان البلون دامورتيسمون ديغريسيف ها هو، وهنا كنعملوا لانويتي كونستونت. لانويتي كونستونت كنعرفوا ان في البرانسيپ ديالها راه هاد لا فالور ريست لا ميم بوغ توت لي زاني، والطو حتى هو كيبقى هو نيتو في العيمان كاملين اللي هو 20%. صافي غير وكان هنا في العام الاول 20% ضربناها في 3 على 12 صافي واضح عطاتنا 18,000. هنا ضربنا في 20%، ضربنا في 20% يعني طو دامورتيسمون في 12 على 12 اللي غنخدم ليه عام كامل، كنهضر على هاد لا فالور غادي 360,000 هي نيتها. 360,000 في 20% في 12 على 12، 360,000 في 20% في 12 على 12. ولكن هنايا شنو غادي يكون عندك هنا؟ دونك غتكون 360,000 صافي 360,000 مضروبة فين؟ مضروبة في 20%. مضروبة فين؟ مضروبة في 9 على 12. صافي ما تنساش هنا غتخدم لك غير 9 شهور. واضح؟ دونك قلنا 360,000 مضروبة في 20% مضروبة في 9 على 12. صافي مزيان غادي تعطيك 54,000. مزيان. دونك بالنسبة لي زيكار هنا الدوتاسيون هنا الغوبري كيساوي ليكار؟ ساهل، لانويتي ديغريسيف ناقص لانويتي كونستون، خرجت لك بالزائد دوتاسيون بالناقص غوبريز. مزيان 39,000 ناقص 18,000 غاتيك 18,000. 129,600 موان 72,000 est égal 57,600 بالزائد نزيدها في دوتاسيون. 77,760 موان 72,000 est égal 5,760. مزيان. هنا 46,656 ناقص 72,000 غاتيك ناقص 25,344. ناقص يعني غنكتبها في غوبريز، لا ما نعملها الناقص لا، شبروكس ونزلها في الغوبريز. عاود نفس الكالكول هنايا، غادي نعمل لانويتي ديغريسيف ناقص لانويتي كونستونت غتعطيني هنايا 32,011.14 وهنا غتعطيني 24,004.86. اذا حاولوا ما امكن تعاودوا هذا الفيديو بزاف د المرات باش تعقلوا على هاد لا ميثود اللي خدم بها الاستاذ ديالكم. هي راه نيتها نفس لا ميثود اللي كنا نخدموا بها في لاكلاس، ولكن كاين فيها واحد شويه الشونجمون صافي. اما البرانسيپ ولا الكونتوني راه هو نيتو. اذا مشيتي تحسب، مشيتي تخدم التمرين بهاد الطريقه اللي كنا نخدموا بها في لاكلاس وبهادي راه غيعطيوك لي ميم ريزولطا بالضبط. صافي مزيان. اذا طبعا السؤال الثاني كيقول لك كونطابيليزي لي دوتاسيون دو 2002 2003 2005 اي 2006. دونك دوتاسيون هنايا الاستاذ ديالكم كيخدم بلامورتيسمون ديروغاتوار، هو هاد ليكار هذا كيخدم به في الجورنال. اذا بالنسبه للعام 2002 دوتاسيون فوقاش كتجوز في 31 12 ياك؟ مزيان. اذا شنو غادي نعمل في الاول؟ هانتينا عندك جوج لي زيكريسور في كل عام. كنهضر في هاد الحاله هادي ملي يكون عندك لامورتيسمون ديغريسيف. صافي كنهضر مع الناس سيكسيون ا و سي. اذا هنا شنو غادي نعمل؟ غادي نجي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل مع امورتيسمون ديتمون دانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. علاش؟ حيت هنايا ديجا عندنا ماتيريال اندستريال. صافي واضح. اولا كنتو تقدروا تجيو تعملوا امورتيسمون دي ماتيريال اي اوتياج نيشان ما علينا. اذا شنو المونطون غادي نقوز هادي هانتينا؟ غتقوزها بالدوتاسيون لينيار اولا كونستونت اللي هي 18000. كتشوفها هادي هاي مزيان. عاد ديك الساعه اش غادي نعمل؟ في لا ميم دات في نفس النهار غنجي غنعمل واحد ليكريسيور. غنشوف في ديك العام غنشوف ليكار هو لامورتيسمون ديروغاتوار. عندك دوتاسيون لا ريبريز دوتاسيون. اذا ها ليكريسيور ديالك شنو غيكون فيها؟ دوتاسيون نون كورونت بور امورتيسمون ديروغاتوار. عقل على هاد ليكريسيور هادي صافي مزيان. اول استاذ كيخدم بها معنا في لافاك هو هاد البروف هذا ديالكم، اول مره كيخدم بها شي بروف. مزيان. dotation non courante pour amortissement dérogatoire. Un numéro de compte بشوف تشوف عليه في بلان كونطابل راه ديجا كيتسمى 65941 مع provision pour amortissement dérogatoire 1351 حتى هو كاين في بلان كونطابل في كلاس واحد. صافي باش من مونطون غنقوزها بهاد الدوتاسيون اللي عندك هنايا في هاد ليكار.
يعني هذه هي لامورتيسمون ديروغاتوار. امورتيسمون ديروغاتوار في الليفيلي شحال؟ 18000. مزيان. اذا حنا سالينا مع 2002 نمشيو ل 2003. عاود 2003 غادي تجي تجوز لي الدوتاسيون بعد العاديه دوتاسيون لينيير. ها هي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل مع امورتيسمون دانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتسياج. صافي مزيان. ها المونطون امورتيسمون ولا باردون دوتاسيون لينيير ولا كونستونت 72000. ها هي طبعا غنكتب هنايا دوتاسيون في ليفيلي. ها في لا ميم دات عاود في نفس النهار اش غادي نعمل؟ غادي نجي نشوف هاد العام 2003 شنو كان عندي تما في ليكار. ليكار شنو كان عندك؟ كان عندك اها 57600 دوتاسيون ياك. اذا نفس ليكريسيون عاود ها هي دوتاسيون نون كورونت بور امورتيسمون ديروغاتوار مع بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار بديك المونطون اللي عندك تما. صافي 57600 وغنكتب هنا امورتيسمون ديروغاتوار. مزيان. نمشيو لعام 2005. راه ندوزو بعد الدوتاسيون لينيير العاديه. ها هي 31 12 2005 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون وزامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل مع امورتيسمون ديتمو انستالاسيون تيك ماتيريال اوتياج. ها بالمونطون ديالها 2005 ها هي 72000. ها وديك الساعه في لا ميم دات غنمشي نشوف هاد ليكار واش كان عندها دوتاسيون ولا روبريز. هادي كان عندها روبريز ياك. اذا ها ليكريسيور دو روبريز كيفاش غتكون؟ غيكون عندك في الديبي بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار. لاحظتوا قبيلتي ملي كانت عندنا الدوتاسيون كنا كنعملوها هاد الكونط هادي كنا كنعملوها في كريدي ياك كتشوفوها. ولكن دابا الغوبريز غيكون عندنا داك الكونط في الديبي 1351 بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار. طبعا المونطون هو شحال؟ 25344. صافي مزيان. مع من؟ مع واحد الكونط جديد شنو اسمه اللي غيكون في الكريدي 75941. صافي 75941. او كيف بلون كونطابل عاود reprise sur. صافي انا سور كنعمل هنا سلاش وصافي تينا تكتبها هيدا تكتب سور reprise sur amortissement dérogatoire. صافي طبعا داك المونطون هذاك 25344. صافي اذا كيبقى العام 2006. دونك نفس لا ميثود 2006 غنجي غنجوز دوتاسيون لينيير العاديه. ها هي صافي 72000 يعني غيكون عندك ليكريسيور بحال هيدا. و هنايا طبعا كتلاحظوا ان عندي روبريز. اذا غتكون نفس ليكريسيور عاود بحال هادي بهاد المونطون هذا 32011.14. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا واحد شويه. دونك تقدروا تسرونوا شويه في هذا البلون دامورتيسمون. حاولوا تعاودوا الفيديو بزاف المرات. ديك الساعه اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه غادي نعطيكم واحد الديلي عاود باش تسقسيوني في جروب واتساب. صافي يلا الله يعاون.